تنبيه من خطر كبير قاعد يجي على الواتساب والايفون الاحمر، وكيف ابل صارت زي جوجل خضراء، ولكن في فرق بين خضار هذه وخضار هذه، ونوضح جلسة الاستماع مع مارك زكربيرج والاسئلة اللي احرجته بشكل مو طبيعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف من تك بيلز استوديو التقنية وأخبار تقنية وأيضا في العلوم. نبدأ أخبارنا أول حاجة مع انستغرام. أول حاجة أكيد شفتوها اللي هي الفوكس، عدسة جديدة وتسوي ايسوليشن على عدسة السيلفي، يعني يعطيك خاصية البوكا في العدسة الأمامية ويسوي لك عزل. لما جربناه على مجموعة جوالات كانت التجربة جميلة، والحين عندكم على الشاشة بتشوفوا هذه بعض التجارب من أحمد. سناب شات الأسبوع الماضي أيضا حطوا خاصية المنشن، فأنت تقدر تمنشن الناس في الستوري حقتك، خاصية جدا رائقة ممتازة على سناب شات، في اجتهادات رائقة على سناب شات. ومن الاستفتاءات والاشياء الكثيرة اللي سويناها معاكم من الحلقة الماضية اكدتوا لنا انه نعم سناب شات ما قاعدة تحط جهد كبير على تطبيقهم على الاندرويد. شخصيا اميل لاستخدام سناب شات على الايفون، وبالفعل استخدم سناب شات ستوريز اكثر ما استخدم انستغرام ستوري. رغم ذلك سناب شات تجربته افضل على الايفونات منها على الاندرويدات، فنتمنى انهم هم يعدلوا وضعهم حسب رغباتكم ايضا. وايضا نرجع على انستغرام ونذكر انه في خاصية الاكواد عندهم بتجي يصير انت تحط الكود الخاص، هذا الكود يوصلك لرابط بشكل جدا سريع. انستغرام وسناب شات منافسه جدا رايقه بينهم قاعده تصير، ولكن برضو قاعد يصير خصائص متوازيه بين الاثنين. ايضا لو نتكلم على سناب شات، مرة ملزمين انهم ينزلوا اجهزة، وهذا الشيء مو موجود على انستغرام. فالموديل الثاني من نفس السبكتكلز متوقع انه يتم اصداره قريبا. فالاف سي سي وضحوا ليبل في موديل 2 من نفس السبكتكلز، ومع التفاصيل اللي موجودة في المانيوال حقه تتبين حاجتين، انه في الواي فاي اي سي، او ايضا في عندكم بلوتوث. فنتكلم على اتصال اكثر يمكن يكون على نفس السبكتكلز الجديدة، ولكن لن تحصل على كاميرا ثانية او جي بي اس، وهذه متوقع الخاصيتين هذول يكونوا مع السبكتكلز الموديل الثالث في عام 2019. ودنا نسوي مقارنة بين الجالكسي نوت 8 والهواوي بي 20 برو، ايش رايك في المقارنة؟ تضبط ولا لا؟ اعطينا لايك اذا ودك بهالمقارنة. سألناكم في الحلقة الماضية عن عدد الأقمار الاصطناعية اللي مملوكها المملكة العربية السعودية. أكثركم قال أقل من 5 اللي هم 62%، وأقل من 20 13%. دحين اللي قال أقل من 20 هذا هو الجواب الصحيح، وفي موقع رسمي هذا هو موجود عندكم على الشاشة، تدخل عليه تقدر تشوف كل دولة وكم قمر موجود لها. المملكة لها 13 14 قمر، وال15 إن شاء الله بيطلق قريبا. بعض الأقمار بالتعاون مع كاكس، وأيضا بعض الأقمار بالتعاون مع جهات أخرى. وأيضا القمر الأخير اللي تم إطلاقه مكتوب عليه في القطعة الأخيرة هذيك فوق هام السحب اللي كتبها سمو ولي العهد. أكثر لحظة عجبتك في زيارات ولي العهد؟ أكثركم قال زيارته الأبل، بعدين جوجل، لا وجوجل ومشروع القمر السعودي، كلكم نفس الرقم، ولكن ابل 42%. رايق انه زار ابل بالفعل، بس اتمنى يجي مشاريع قويه من ابل هنا بتعاون معاهم، كويس يا رب يجي شيء زي كذا. الخبر اللي بعده ودينا على فيسبوك، لما رحنا لجلسه الاستماع مجموعه اسئله جدا محرجه طاحت على مارك زكربيرج، اللي الحين فيسبوك كلها تحت مشاكل بسبه اللي هي تسريب المعلومات حقت حوالي 87 مليون مستخدم. لما نجي ونقول مارك زكربيرج وبعض الاشياء الحساسه اللي صارت، هو ادى اداء كويس في جلسه الاستماع، مما تاثرت ايجابيا الاسهم وارتفعت اسعارها شوي. الحين لما نرجع نروح لمارك زكربيرج، تخيلوا انه يبدا معاك القاضي نفسه او احد الجوريز اللي موجودين ويسالك بالله مارك قل لنا وش اسم الفندق اللي انت كنت فيه امس، شاركوا مع الناس كلها. فامتنع، قال لا ما بعطيكم هالمعلومه. فراح سالوا ايضا سؤال ثاني، اعطينا اسماء الناس اللي ارسلت لهم مسجات الاسبوع الماضي، قال ايضا هذه المعلومات ما ودي اعطيكم اياها. فرد عليه صاحب الاسئله وقال له مارك زكربيرج جلستنا كلها يا مارك على هذا الموضوع، الخصوصيه، وما تقوم في فيسبوك من مبدا الخصوصيه. ايضا مارك زكربيرج لم يستبعد في احد الاسئله الاخرى انه حيكون في نسخه مدفوعه من فيسبوك، فهو اصلا الحين المنصه مجانيه وحتتاح بشكل مجاني لكثير من الناس، ولكن يمكن يصير في يوم فيها نسخه مدفوعه. التبعيه الثانيه لفيسبوك، كثير من الناس المعروفين حول العالم بداوا يسكروا حسابهم. فنتكلم على ستيف ووزنياك اللي هو ايضا كان احد المؤسسين حقون شركه ابل مع ستيف جوبز، سكر حسابه على فيسبوك. قبله إيلون ماسك، وفي ناس كثير قاعدوا يلغوا حساباتهم على فيسبوك بشكل رسمي. ليش؟ لانه المنصه غير امنه وما فيها خصوصيه. الامر الثالث اللي تاثر بشكل جدا كبير، القيمه السوقيه لنفس شركه فيسبوك والشركات التابعه لها زي واتساب وايضا انستغرام، هذا كله حيتاثر بشكل كبير مع الوقت. لا تنسوا خسائر 80 مليار تقريبا بالاسهم فقط حقت فيسبوك بدات ترجع
مزعج شوي ولكن خسائر ضخمة راحت على كثير من الناس. من فيسبوك ننتقل على الواتساب ونقول لكم انه في خطر جدا كبير قاعد يصير حاليا على الواتساب ورسائل تسرق الحسابات. بكل بساطة يجيك مسج من رقم امريكي او رقم غريب، بدي المسج ومحتوى المسج تشوف تحس انه رسالة رسمية من نفس واتساب، تقول لك هذا رقم التفعيل حقك وهذا الرابط اللي موجود عندك إذا ما اشتغل الرقم. أنت شخصيا ما طلبت تفعيل الحساب أو تشغيله على حساب ثاني، فأنت يمكن أقرب شيء تصير تسويه أنك تضغط على الرابط زي ما كثير سووا هذا الأمر. لما تضغط على الرابط حيتم سحب حسابك من الواتساب. هل هي ثغرة لي مشكلة صايرة؟ ولكن بالفعل يتم سحب حسابك على الواتساب. كيف أنت تكون معرض لهذا الأمر إذا ما كان عندك 2-step verification، توثيق ثنائي؟ التوثيق الثنائي أنك أنت لما تفعل الواتساب يصير يضبط لك رسالة على الSMS تجيك على الجوال، وأيضا يطلب منك كود 6 أرقام أنت تفعله. إذا تبغى تعرف كيف تفعل التوثيق الثنائي ادخل على إعدادات واتساب، حطينا لكم على الشاشة الحين الطريقة كيف. وأيضا لازم تفعل خاصية، لأنه لو ما فعلتها وجاك هذاك المسج وضغطت على الرابط حيتم سرقة حسابك، ويمكن الشخص اللي ياخذ حسابك يفعل التوثيق الثنائي. ساعتها حاول ترجع الحساب، ساعتها ابحل وضيع وروح وتعال وحاول ترجع الحساب. فوجب التنبيه، فانتبهوا جميعكم حول العالم العربي وأي واحد قاعد يشاهدنا، لازم تفعل التوثيق الثنائي على الواتساب. إذا فعلته بعد ما رأيت الفيديو كرما ضع لنا نعم أو صح أو لايك على التعليق اللي موجود تحت مثبتينه عندنا في القناة. الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. هواوي سووا مؤتمر كبير في المملكة العربية السعودية موجه للشركات والبارتنرز اللي عندهم اللي يبيعوا جوالاتهم. استغليت هذا الوضع ورحت وسألت سؤالين للمسؤول حق هواوي. السؤال الأول وبكل بساطة قلت له شو وضع السوق السعودي؟ بالفعل بيجي متجر هواوي لنا ولا ما حيجي لنا متجر هواوي؟ وكان جوابه كالتالي. This is true. I think we can officially confirm that we'll open our flagship shop inside Saudi soon. وأيضا سألته شيء استغربته في مؤتمر الماضي اللي صار بباريس. احنا نتكلم على فئة البي وطلعته P20 و P20 بلس، ليش تجوا تطلعوا لنا ميت RS الميت في مؤتمر الميت؟ ليش طلعتوا ميت في نفس المؤتمر حق باريس اللي المفروض مخصص له فئة البي؟ Mate RS, if you talk about Porsche design, people always think it's the rapid speed and also the luxury. The battery is the longest battery that we have, and also especially the performance still the best. I mean, if you compare with the performance, so we want to bring the same with Porsche design. Is 6 months enough between Porsche design series? I think this depends on how fast the technology change. If the latest technology is ready, we are ready to take it. This is our speed to the market and to the commitment to Saudi market also. ألف مبروك لكل اللي فازوا في كايزن الوطن العربي. إذا ما تعرفوا شو مسابقة كايزن، عندكم من نفس المنظمة المخصصة للأمن السبراني في المملكة العربية السعودية، عندهم مجموعة مسابقات وفعاليات تصير. أحد هذه المسابقات كانت كايزن، ومجموعة من الأشخاص اللي اشتركوا فيها تحدوا بعض وتنافسوا بعض في مسألة الاختراقات وما الاختراقات والأمن، وأكيد جوائز جدا ضخمة حصلوا عليها، 300,000 200,000 100,000 وجوائز جدا كبيرة. رابط كامل لتغريدات من نفس اللي فازوا حطيت لكم اياهم في وصف الحلقة، واعيد واكرر ألف مبروك. وعلى فكرة في احد اللي فازوا اللي هو محمد الغامدي، اخذ المركز الرابع هو فريقه. لو تتذكروا طلع معانا وين؟ في نفس الفيديو حق اشوفك من كاميرتي. نروح الحين نرجع للجوالات ونتكلم على ZTE. هذا الجوال اللي انتم شايفينه تم الاعلان عنه من ZTE. قالوا احنا ما حنكون زي الباقيين يطلع ناتش واحد فوق، لا بنحط واحد فوق وواحد تحت هنا. اوكي، حركه رايقه بصراحه. وغير انا ليش اضيع على نفسي جزء فوق؟ لا، اضيع على نفسي جزء فوق وتحت في الشاشه، بس هذا مجرد كلام يعني. اوكي، لا التجربه ممكن تبين لنا شيء غير كذا وما نقدر نحكم عليه الا لما نجرب الجوال. ولكن الشيء الفرق كمان ايضا انه في حواف قزاز. الحواف الشفافه اللي موجوده هنا حاطينها على نفس الجوال من تحت وفوق، الكورنرز زجاج شفاف. ZTE نفسهم يقولوا انه سووا الحركه هذه بعد ما اكتشفوا طريقه او قدروا يطوروا طريقه يقدروا يحطوا لك ناتش فوق وناتش تحت في نفس الجوال. هذا الشيء ما كان ممكن قبل كذا، لانه دائما سلك الشحن اللي موجود تحت الجوال يمنع انك تقدر تحط ناتش
اسفل الجوال وتوسع الشاشه بشكل اكبر. فZTE حلت الموضوع ونزلت الجوال هذا. متشوقين نشوف احد رسمي من ZTE ونتواصل معه ونقدر بالفعل نسوي لكم مراجعه رسميه لهذا الجهاز. انتم ايش رايكم؟ اجهزه ZTE هل هي بالنسبه لكم مناسبه؟ جربتوها؟ سبق لك جربتها؟ هل انت مهتم ان نطلع لها مراجعات ولا لا؟ LG وجوال الG7 متوقع بدايه شهر ماي يطلع ويعلن عنه بشكل كامل. المشكله المصيبه حقتهم الحين الاسم حقه انهم تكلموا على Think المفروض هو يكون اسم الجوال او الموديل نفسه، رغم انه كانت Think هذه هي ميزة موجودة في الكاميرا مع الاي اي اللي نزلت في جوال LG V30. ايش اللي قاعد يصير مع شركة LG ما ندري. شركة LG لها جوالات جدا جميلة ورائعة وعندها منتجات جدا قوية في مجال الأجهزة الذكية. أتمنى أعرف بالضبط هذه LG ايش قاعدين يسووا، وش الشيء الصريح اللي قاعدين يسووا في سلسلتهم. أكثر من خبر قاعدين يطلعوا عن LG، مرة أنهم بيعدلوا نسق حق الأسماء، مرة أنه بيعدلوا الأجهزة، مرة هم بيوقفوا أجهزة. احنا ملاقين شيء قاعد يتطور من LG. انتوا ايش رايكم؟ LG قاعده تطلع ولا LG نوعا ما قاعده تتطور؟ مجموعه علماء قدروا يطولوا بعض العضلات عشان تستخدم في الروبوتات. العضلات كيف؟ ان هي نوع خاص من البلاستيك وايضا مواد ثانيه. هذه العضله لما يقدروا يعطوها كرنت او يقدروا هذا الجزء لما يقدروا يعطوه كهرباء حيقدر العضو ذا نفسه يتمدد ويتقلص، فنوعا ما كانه عضلات. فلما يضيفوا خاصيه العضلات على الروبوتات، ايضا الروبوتات حيكون حركتها افضل، الروبوتات حركتها احسن، وايضا الزوايا والاشياء اللي تقدر تخترقها الروبوتات حتكون متنوعه اكثر من غيرها. وايضا من اخبار وعلوم لو تكلمنا على البينك نويز، الازعاج او صوت الازعاج الزهري. بينك نويز هي احد الخصائص اللي تستخدم في سيارات مرسيدس. فانت قبل الحادث وقبل ما يصير عندك حادث لا قدر الله في سياره مرسيدس، بينك نويز يتم إصداره. الصوت يهيئ الأذن، وعلى أساس أن الأذن تشد حالها بشكل خاص، والصوت الارتطام نفسه ما يصير يعرض أذنك لقلة سمع أو أضرار يمكن تمنع عنك السمع لفترة. البينك نويز هذا طوروا العلماء مع نفس مرسيدس، ونتكلم على إمكانية حماية الأذن أثناء اصطدام السيارة من الأصوات العالية. شيء جدا رايق موجود في سيارات مرسيدس. بحط لكم رابط على نفس الموضوع في وصف الحلقة. ومقر أبل الجديد نتكلم على وصوله إلى اكتفاء ذاتي في الطاقة إلى 100%. عندهم أكثر من 200 وشوي ميجا واط حاليا قاعدة تنتج. هذه بحد ذاتها كافية أنه يكون عندهم sustainability واستدامة في نفس المقر حقهم، بحيث أنهم يحصلوا على الطاقة من الألواح الشمسية اللي هي موجودة على كامل المبنى. وهذه الألواح الشمسية تمدهم بالطاقة بشكل جدا نظيف وشكل رايق. هذه الطاقة تقدر تشغل لهم كل حاجة، فالمبنى صار أخضر 100%. أيضا جوجل من أسبوع أعلنت على أنه المبنى حقهم برضو وصلوا فيه ل 100% من ناحية الاستدامة والطاقة النظيفة، اللي هي أنا قلتها بداية الحلقة المصطلح أنه صارت خضراء. هو الخضار أو نقدر نقول الطاقة الخضراء اللي هي الطاقة المستدامة اللي في المباني. ولكن جوجل الفرق معاهم أنه كانت من المراوح والرياح، فهي الرياح يستخدموها بشكل كامل على أساس أنهم يجيبوا الكهرباء يولدوها ويستخدموها في مبانيهم. وهذا الشيء الحين صار في عند أبل بشكل 100%. وأبل عندها مشاريع كثيرة حول العالم فيها الطاقة الخضراء هذه، وأن تحاول دائما تستخدم شيء استدامة. وعلى فكرة لو شفتوا أيضا المنتجات حقت أبل في كراتينها اللي تجي فيها، عندهم حاطين المبادرة حقت أنهم يستخدموا دائما مواد تكون ريسايكلبل، إعادة تدوير نفس المواد هذه، وأيضا تكون إلى نسب تصل إلى 100% أحيانا. فالاستدامة موجودة عند أبل والاستدامة موجودة عند جوجل. الاستدامة وين موجودة عندنا؟ نهاية الحلقة وكل حلقة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. نشوفكم على الخير في أمان الكريم.